بعد ما نزلنا تقريبا بشي كيلو قصبة دجاج بننزل عليه بشوية مي، بننقعهم مع شوية خل، بتركهم قريب نص ساعة وبنرجع لهم. بعد ما نشفوا عندي بننظفهم من الشوائب اللي فيها. وبنقول بسم الله. وهلا على الطبخ، وبدنا مثل العادة الكثير من زيت الزيتون. وعندي هون بصلتين مقطعين شرايح، بقيم منهم شوي وبنزل الباقي. فلفلة حمراء مقطعة كمان بقيم شوي منهم وبنزل الباقي. بنغطيهم ليدبلوا شوي. هون نص معلقة فلفل اسود وملح ورشة كركم وزنجبيل، انتو حطوا البهارات اللي بتحبوها. وعندي هون شوية توم كمان مقطعين ناعم. قبل ما تستوي طبختنا بشوي بنضيف اللي شلناهم، نعمل لهم تحريكة. بهالعشر دقايق عندي حبتين بطاطا مقطعين بهذا الشكل الحلو مع شوية زيت زيتون مع الكثير من دبس الفليفلة مع شوية بابريكا، رشة فلفل أسود وعصرة الحامض. ترشيبي طيب نكهتها، ما بننسى التومات. طبخوهم بالطريقة اللي بدكم إياها، على الفرن أنا رح ساويهم. شغلات ما لها داعي. يا سلام. تستاهل like. Wow. Oh my God. كل تواضع من بعدي لحدا يساويها.